من لبنان ومن جنوب لبنان ومن زيتون لبنان، بلد الإبداع والمبدعين، بلد الشعراء والفلاسفة. سوزان عون تجذبها الكلمة الجميلة وتؤذيها الكلمة القاسية، تسكن قوافل العشاق في حنجرتها، الشعر هو نبض حياتها، والكتابة متنفسها، هي قصيدة تسير على القدمين. ونرى هذا جيلا في مجموعة، جريا في مجموعة أخرى، ليلى حتى الرمق الأخير. إنها اللبنانية والجنوبية والسيدة خلوها الشاعر المتعة سوزان عون، ضيفتكم في منتقى الحياة. أسعد الله مساءكم أيها المحتفون الكرام. أقسم بمن غرس أشجار الوجد في صدري، وبطوفان السكينة أغرق روحي، وصور الشعر معجزة أبدية في قلبي. أقسم بمن بكم من عالم مشيئته جمعني، وجعل وجوهكم نجوما ساطعة وبدورا مكتملة في سمائي. أقسم أن وقوفي اليوم هنا هو مبعث فخر وسعادة ما بعدها سعادة، فها هي روحي بالمسير إليكم جدت، وزنابق الفرح واللقيا في حقلي قد تجلت. فما كان ينقص الشعر إلا أنتم، فما أعجز الأبجدية في نقل مشاعري. لكم حجم كبير من المحبة والتقدير والاعتزاز، فأنتم ملائكة الشعر وبحور معانيه وأجمل صور من صور تفانيه، فيا أهلا ومرحبا بكم. يشرفني أن أضع رغيف قصيدتي بين يديكم، وأقدم لكم بعض حصادي من بستان الشعر، آملة أن يجمعنا لقاء آخر بإذن الله. مخادعة هي الساعات معك، حتى آخر التفاتة منك، وعند تقديم القرابين متغطرسة أسماعك. تجلس قبالتي تشكو هجر السحب لأرضك. اسمع أيها الصاخب، اسمع أيها الصاخب كزينة الميلاد. حضني شجرة لا تضنيه لعبة معلقة، ولا طفل صغير يقلب ثنايا منديلي ليرتوي. لو تسمع اليوم ابتهالاتي، أو تسبر أغوار مودتي، وآه لو أترك لك نافذة واحدة مشرعة فتقفز منها إلي كلص بارع. شعري صريع بين يدي، أهذبه فيأبى إلا الصراخ. عطش لتلك الأماني، دعك من أهازيج الطفولة، تعال وانضم لجيل المراهقين معي. نبلسم أخاديد حفرها الزمان، تعال نرتع بين حقول وبساتين. أريدك رحيقا معتقا لأستعر، أشربني إياه في الشرايين، وبعدها ليجرفني الطوفان. خذ مني عشقا متمردا، فأنا أكثر العصاة لجيل أمي، وأنت أول الهاربين، وأنت أول الهاربين من أرضي مع وفود المستسلمين. اسمع ساعة
سأنشب أظافري في قصائدك وأتركها تنزف أمام ناظريك بالعطر. سترجوني ساعتها لأعود ملاكا، ولكن لن أبالي. لن أسقيك بعد، لن أسقيك من كأسي بعد أي حرف أخضر. سأناور أسرابك كأوتار مهزومة، وها خبزي ينضج. أسألك، هل ستأتي قبل أن تغيب ذاكرتي؟ وربي لن أبخل عليك بحق من لأجله استويت، وها اعترافي. أشعل قلبي فتيلا وخذ ما يدهشك أكثر. ترانيمي لغة وصلاة فاسمعني. أتزين لك عند المساء كحورية أضاعت بيتها، تزرع عطرها بين الشعب المرجانية مجروحة تئن. تعال واقترب ولا تخف، فالبحر صديقي. حنيني إليك ملون كأصداف لفظها البحر فأنجبت، وأنت أنت صخرة الشوق الكبيرة والسفين والراية. عيناي زائغتان، بصري يرابط هناك على قمم الحب، يتعبط بنيانا. خذني إليك خطابا أزليا، أو علقني شبكة صيد بين خلجانك، أو احبسني حوتا صغيرا في حجرك، أو علقني قنديلا في ليالي السمر. غدا سأمر عليك في الصباح كفلاح نادته الأرض يزرع ويسقي، وبعدها يشهق كوليد يزحف لأول مرة فلا يموت. أنا أعشق ترابك الأزلي وأسرق أنفاسا عميقة أملأ بها جعبي. تلك القلادات العالقات حولي صدئة، طماعة أنا. أريد قصيدة لا تموت، أريد شاعرا يغرق معي في بحور الولا. تعلم مني كيف تزغرد الأقحوانات عند الفجر ليصنعن صبابتي. فهل رضيت؟ شفاهي تربة خصبة نذرتها لحنا لك، أما آن آوان إيفاء نذري بعد؟ سأكسر آخر قارورة من الرواية، أصبها نارا وأرفع دخان مواقدي، وبعدها لن أرحمك. مد يدك واستقبل بنات تمردي وتفردي، فها أنا أحترق وأرتفع. فخذني قبل أن تذروني الريح رمادا، واجمعني مع أفكارك كلحن تدندنه قبل العشاء بأجمل صوت وأجمل وتر. سأثأر لغربتي، نعم سأثأر لغربتي، وأرديك صريعا بين وريد ووريد. أنا أتألم كذكرى عصف بها القدر وحملها النهر بين قمر وقمر. سأبزغ ثانية فانتظرني، وها أنا حلق. وشكرا. وأيضا جاء دور مبدعة أخرى من لبنان، هذا البلد الذي يحتل مكانة من الاهتزاز في داخلنا، الشاعرة سوزان عون. ست هيفاء للمسرح، تتفضل السيدة مارسيل منصور لتكريم الشاعرة سوزان عون. أهي فلسطين تكرم، أرز لبنان، بلاد الشام أوطاني ما عادت أوطاني.
العراق أيضا يكرم لبنان وفلسطين ومصر لأنه بلد الحضارة.